Bonjour les élèves, aujourd'hui on va voir unité numéro 3, semaine 3 et 4, les loisirs et la lecture. Ok, سنرى اليوم unité 3, semaine 3 et 4, مستوى الرابع ابتدائي, le livre Le chemin des lettres. وسنرى نص تكست وأسئلة. النص هو comment fabriquer un zootrope. بالنسبه كان عندنا النص كنبداو بالقراءه نفهمو مزيان من بعد كنجاوبو على الاسئله. اول حاجه نبداو بقراءه النص. Comment fabriquer un zootrope? 1. Préparer une bande de papier. 2. Diviser la surface de la bande en cases égales et dessiner sur chacune une étape du mouvement que vous imaginez. 3. Transpercer le centre d'une boîte de fromage circulaire. 4. Mettez la bande une fois dessinée à l'intérieur du couvercle de la boîte. 5. Placez le crayon bille au centre de la boîte. 6. Faites tourner et observez vos images s'animer. بالنسبة هذا هو لو تكست. بالنسبة لو تكست كيدلنا على مراحل يعني صنع ديال الزوتروب. الزوتروب هي واحد الآلة أو لعبة يدوية. هنايا عطينا المراحل باش كيفاش كنصنع هاد الزوتروب. يعني اشنو كنعمل؟ كناخذ واحد بون دو بابي ورقه. هذيك الورقه شنو كنعمل لها؟ كنقسمها المساحه ديالها كنقسمها لمربعات متساويه. وبالنسبه كل مربع شنو كنعمل فيه؟ كنرسم فيه واحد الايماج، واحد الصوره كنرسمها يعني من الاختيار ديالك. من بعد كناخذ لا بواط دو فروماج يعني العلبه ديال الفرماج. وشنو كنعمل؟ كناخذ يعني كنعمل هذيك الورقه كندورها اللي رسمت فيها هذاك الاشكال، كندورها يعني كنعملها وسط العلبه ديال الفرماج، كندورها على علبه الفرماج. من بعد كناخذ واحد كريون يعني قلم جاف وكنثبتو وسط هذيك العلبه ديال الفرماج وكنبدا ندور هذيك العلبه ديال الفرماج. وشنو كيبان لي؟ كيبقى يبانوا لي ان التصاور كيتحركوا. يعني شنو هي الانيماسيون؟ هي الحركه، والحركه كنلعبوا ديما على العين. يعني فيما كنزيدوا في السرعه كيبانوا لنا واخا كيكونوا ثابتين ان التصاور كيتحركوا. هذه هي الزوتروب. اوكي الوغ بالنسبه لو تكست خاصنا نقراو قراءه يعني مزيانه ونفهموا من بعد نجاوبوا على الاسئله. نعاود لكم قراءه ثانيه. Comment fabriquer un zootrope? 1. Préparer une bande de papier. 2. Diviser la surface de la bande en cases égales et dessiner sur chacune une étape de mouvement que vous imaginez. 3. Transpercer le centre d'une boîte de fromage circulaire. 4. Mettez la bande une fois dessinée à l'intérieur du couvercle de la boîte. 5. Placez le crayon bille au centre de la boîte. 6. Faites tourner et observez vos images s'animer. Très bien. قرينا النص، فهمنا النص، نمشيو نجاوبوا على الأسئلة. بالنسبة أول حاجة هي j'observe. اوكي بالنسبة لجوبسيرف السؤال الأول كيلي لو تيتر دو تكست. شنو هو لو تيتر دو تكست؟ هو عنوان النص. سهل يعني كناخدو من نشوفوا العنوان. ابخي كيلي وي الوغ لا سورس هو المصدر ديال النص يعني الكاتب والكتاب. 3 qu'on représente les images à droite. ok et 4 quel rapport y a-t-il entre les images et le texte؟ يعني العلاقة ما بين الصورة ولو تكست. نبداو نجاوبوا على الأسئلة ونبداو بالسؤال الأول. كيلي لو تيتر دو تكست؟ شنو هو لو تيتر دو تكست؟ هو عنوان النص. بالنسبة لعنوان النص يعني هو كومون فابريكي ان زوتروب. العنوان كيكون فين؟ في النص. ودائما كيكون عندنا فرق ما بين العنوان ولو تكست. يعني العنوان كيكون لا طاي ديالو كبيرة، كيكون في الأول ديال النص. يعني العنوان سي كوا؟ كومون فابريكي ان زوتروب هو العنوان. هلا غنعاود لكم بالنسبه للعنوان هو كومون فابريكي ان زوتروب هو لو تيتر دو تكست. كومون فابريكي ان زوتروب هو لو تيتر دو تكست. اوكي يعني العنوان كيكون في البدايه ديال النص وكيكون لا طاي ديالو كبر من العنوان يعني كبر من لو تكست عفوا. اي يعني لو تيتر سي كومون فابريكي ان زوتروب. نمشيو للسؤال الثاني. بالنسبه للسؤال الثاني لا سورس. شنو هو لا سورس؟ هو المصدر ديال لو تكست. ولا سورس كيكون لتحت يعني في النهايه ديال لو تكست كيكون عندنا المصدر. شنو هو المصدر ديال هذا التكست؟ هو دابخي لي كارم يعني هو الكاتب و اوكي 1001 اكتيفيتي اوتور دو سينما. اوكي هذا هو المصدر ديال النص. الا غنأطرو باش تعرفوه هذا هو المصدر لا سورس. اوكي نمشيو للسؤال الثالث. Qu'on représente les images à droite. ها l'image ها الصورة. اوكي
اشنو كتمثل لنا الصوره؟ الوغ جاوبوا هنايا بالنسبه لسؤال 3. اوكي الوغ بالنسبه لسؤال 3 ليماج شنو كتمثل لنا ليماج représente زوتروب représente هذيك لو جو représente un. اوكي الوغ représente راه عندنا الجواب الوغ ان زوتروب. Alors, جاوبنا على السؤال. Alors, l'image représente un zootrope. نمشيو للسؤال 4. Quel rapport y a-t-il entre les images et le texte? شنو هو الرابور؟ هو العلاقة. Alors, شنو العلاقة ما بين الصورة و لو تكست؟ باينة. الصورة ليماج اش كتمثل لنا؟ كتمثل لنا الزوتروب، وبالنسبة لو تكست كيهضرنا على مراحل صنع هاد الزوتروب. اوكي les étapes à suivre pour fabriquer un zootrope et l'image représente un zootrope. نجاوبوا على السؤال 4. Alors l'image représente quoi? Alors l'image représente quoi? Un zootrope. Et le texte parle de quoi? Et le texte parle quoi? Comment? Elle parle de comment fabriquer ou les étapes à suivre pour fabriquer un zootrope. Les étapes à suivre pour fabriquer un zootrope. يعني هناك علاقة وطيدة ما بين الصورة اوكي والإيماج. اوكي il y a alors il y a un rapport. Il y a un rapport entre l'image et le texte. Très bien. Alors, هذا السؤال 4. Ok. Alors, l'image représente un zootrope et le texte parle des étapes à suivre pour fabriquer un zootrope. Alors, il y a un rapport entre l'image et le texte. Très bien. Alors, سالينا المرحلة ديال l'observation ملاحظة ديال الصورة et le texte. نمشيو المرحلة الثانية ديال je comprends. Alors, بالنسبة ل je comprends. السؤال الأول de quoi parle le texte؟ باينة. alors اش كيهضرنا على لو تكست كيهضرنا على مراحل كيفاش نصنع هاد الزوتروب. اوكي اي نجاوبوا على السؤال الاول. اوكي نجاوبوا على السؤال الاول de quoi parle le texte. اوكي alors بالنسبة السؤال الاول في compréhension le texte parle de quoi? Des étapes à suivre. يعني المراحل اللي كنتبع à suivre pour fabriquer un zootrope. كلشي كاين في النص ديما compréhension كنجاوب من النص. alors مراحل باش نصنع زوتروب. alors جاوبنا على السؤال الاول في compréhension. نمشيو للسؤال الثاني دائما عنده علاقة بالنص. بالنسبة للسؤال الثاني quel est le matériel utilisé pour fabriquer un zootrope. alors شنو هما يعني ماتيريال يعني شنو نحتاج باش نصنع الزوتروب. رجعنا النص بيان سور شنو احتاجينا بون دو بابيي هي الاولى، احتاجينا فروماج بواط دو فروماج، واحتاجينا كوا كريون بي. اوكي alors شنو لي ماتيريال اللي احتاجينا باش نكونوا هاد اوكي هاد الزوتروب. alors نجاوب على السؤال الثاني كومبريونسيون لو ماتيريال كنا بوزوان يعني الماتيريال اللي احتاجينا راه كاين كلشي لو ماتيريال كنا بوزوان كوا احتاجينا كوا واحد بوند دو بابيي بوند دو بابيي جوج كوا بواط دو فروماج اوكي يعني علبة فرماج، وثلاثة احتاجينا ستيلو ولا كريون بي. الوغ هادو هما الماتيريال اللي احتاجينا باش نصنعوا اللعبة ديال الزوتروب. تري بيان نكملوا الاسئلة.
بالنسبة 3 قال لك relève dans l'ordre des verbes en gras. اشنو طالبين منا؟ يعني الوغ في النص كتبين لينا المراحل ديال صنع الزوتروب وعاملين لنا الافعال يعني مكتوبين مضغوطين غرا. الوغ اش طالبين منا؟ نستخرج هاد الافعال بالترتيب اون اوردر والترتيب اون غرا. الوغ غنعملهم لكم في النص باش يبانوا لكم واضحين. الوغ الفعل الاول واحد هو بريباري، من بعد شنو عندنا؟ ديفيزي، من بعد عندنا ترونسبيرسي، من بعد عندنا ميتي، من بعد عندنا بلاسي، من بعد عندنا فيت، من بعد اوبسيرفي. الوغ هادو هما الترتيب ديال الافعال اللي مكتوبين اون غراف تكست. الوغ الاول بريباري، من بعد ديفيزي، من بعد ترونسبيرسي، من بعد ميتي، من بعد بلاسي، من بعد فيت، من بعد اوبسيرفي. تري بيان. نمشيو للسؤال 4. رجعوا الكيسيون كومبريهنسيون. الوغ بالنسبه للسؤال 4 dans quel but l'auteur s'adresse-t-il aux enfants؟ الوغ شنو الهدف ديال الكاتب انه وجه هاد طريقه صنع الاطفال؟ الوغ باينه. اول حاجه يعني pour améliorer ولا développer اوكي دو كوا لو سونس ديماجيناسيون، يعني باش كينمي يعني الخيال عند الطفل. والحاجه الثانيه كوا انه يعني كيعودهم pour prendre l'habitude de créer et d'inventer، يعني كيعودهم على الاختراع والابداع. نكتبوا جوج جمل هنايا، لا نجاوب لكم هنايا باش يبان لكم. الوغ بالنسبه للسؤال 4 في كومبريهنسيون، الوغ بور نعمل لكم بور améliorer quoi؟ الوغ améliorer لو سونس معنى ديال لو سونس دو ليماجيناسيون. لو سونس ليماجيناسيون هو الخيال، لو سونس دو ليماجيناسيون اوكي. وحاجه ثانيه quoi pour créer. alors pour يعني pour créer et inventer. alors pour créer يعني pour développer le sens de création et l'invention ok ou الاختراع. pour développer le sens de quoi? de création et l'invention. يعني باش كيعود الطفل على الاختراع et de l'invention الابداع، يعني باش كيبقى يعني كيعاودو من الصغر انه يخترع ويبدع يعني شي حوايج، وهذا كيطور يعني حس ديال الابداع وديال الاختراع. هنا جاوبنا على السؤال. تري بيان اوكي. الوغ بقى لينا جو لي ا اوت فوا، سهله، طالب منك انك تقرا بصوت مرتفع. اوكي تبعوا معايا. diviser la surface de la bande en cases égales et dessiner sur chacune une étape de mouvement que vous imaginez. ok هنا كنعمل لا ليزون اس مع اي كتولي vous imaginez. très bien. diviser la surface de la bande en cases égales et dessiner sur chacune une étape du mouvement